يا رئيس الوزراء، رحمة للعباس سوي الكهرباء. الكهرباء لعبت نفسي، لو تطب الظهر عندنا تشوفها مجطلة الوادم كانها تبسي، وعند واحد من اخوتي لو تشوفه تقول من قد الحرارة كان عبسي. المشكلة انا بابوي، المشكلة انا بابوي تدري بي حج كبير يعني قاعد الحج خبرنا الحقيقة كل ربع ساعة وسألنا على التقاعد. هاي زين شوف حاله شلون من تطفى القوة وهي شرجو واقفة وماكو مولد، يعني من قد الحرارة شوف حجينا التوه. وين اهل الرحم صاح رحمة للعباس شغلوا الهوى، بعد ما اصبر ثواني وانا وامي وكل اخوتي نهف قمنا بالصواني، الما يهفي يدق له تنكه، وانا شغله بطلته واشتغل للحج بنك. انت شوف شلون عيشه، انت شوف شلون عيشه. بس اروح شوية غاد صاح حجينا بعد شو ناقص ريشه، وطاح متني من التهف وطلع بعيونه حمار، انه فوق الضيم كله يقول هذا الهوى حار. قلت له قابل سبل ثاني، انت ما تشوف المصيبة قاعد نهف بصواني، شلون اشد بظهره حلفه واحط واتر بمب ثاني، وراح اتربس بصدري، واذا صار الهوى حار بصون دوري شو لظهري. ينصح الخبراء اليابانيين باتخاذ الإجراءات التالية: サブスクライブ、ライク、コメント、フェイブ。